108,000. okay. اشياء لا يفهمها غير العرب. جاهزين؟ الرقم القياسي لعدد اللايكات على قناتنا هيلا TV هو 108,000 like. فينا نوصل هذا الفيديو لل 115,000 like. كل واحد فيكم يضغط على زر ال like هلا لأعملكم كمان فيديوهات. يلا لتنضموا لعائلتي اضغطوا على هذا الزر، وهيك ما بتروحوا اي فيديو جديد بنزله. وتابعوني على انستغرام، سناب شات، وفيسبوك لندردش مع بعض كل يوم. يلا. ليه هي عندها أكثر مني؟ لأني على راسي ريشة. بسم الله. قومي، جاينا ضيوف وبيرتبي أوضتك. بس شو دخل غرفتي بالموضوع؟ تضربي شو تنبل؟ إيه؟ اشتهيت لك مرة ترتبي أوضتك، شو هالمنظر هاد؟ يعني العزيمة حتكون بنص غرفتي؟ بتصير قومي بلا فلسفة. اضربي بهالمنظر. اعملي وكتفي، اعملي وكتفي. شو هي؟ إيه مثل ما بدك، لا ترتبي، بس أنا لا أقول لأبوكي. غرفتي بالموضوع. Oh my God. ماشي الحال، أنا بفرجيكي. أنا. طب شو؟ I was gonna say a word. What was I gonna say? كل أنا بدي أقرب هالبيت. يا عليكي إن شاء الله. عم نسوي فيديو بس. ايه عطيني بسرعة. يعني هيك؟ ايه ايه ايه. بسم الله بسم الله. شو عم تعملي؟ والله ما كان قصدي فوت لهون، والله ما كان قصدي. والله ما كان قصدي، ما كان قصدي، لا. شكرا طنط. يلا بنشوفكن على خير. ان شاء الله. مع السلامة. الله يسلمك، الله يسلمك. Bye bye. اهلا وسهلا. اهلين اهلين. الله معك، ماما بتسلم عليكي. Bye bye. ضاعت للأبد. يلا يا جماعة، رجع 3 الصبح. بنشوفكم. ايوه، مع السلامة. وانا كمان bye. اي اي والله كان قصدي حاجة قبل ما تعتم، والله قبل ما تعتم والله. طب شد شوي، بس مو كثير يعني، بس شوي. 3. ما بس. بتمنى تكونوا استمتعتوا بهالفيديو، انشروه مع كل العرب اللي بتعرفوهم، وخلونا نوصل هذا الفيديو ل 115,000 like. فاضغطوا على زر ال like، اضغطوا على هذا الزر لتنضموا لعائلتنا. هون فيديوهاتي الماضية، اضغطوا عليهم ويلا بشوفكم بالفيديو الجاي.